السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد الكهربائي. اليوم شرحنا الجديد عن ربط البنكة، هاي المروحة مالت ال split، هاي المروحة مالت ال split على خط على ال condenser. طبعا بعض الأشخاص ما يعرفون يربطوها لأن بيها ثلاث خطوط، هي تجي معاها ثلاث خطوط، تجي وياها هذا ال condenser هسه نحط لكم اياه، تجي وياها ثلاث خطوط، أصفر وبرتقالي وأسود. الأسود يطلع قبل مباشرة، هذا خط عندنا كهرباء، هسه هذا تغذية مباشرة، الأسود يصير عندك، والحار يربط هنا. باوع هنا، هسه الربط هنا، هنا الربط هنا، تربط لي الحار الداخل وياها تربط كذلك الأصفر. شوفه، الأصفر راح يربط وياه، البرتقالي يربط جهة ثانية، هيج الجهة. راح نفحص إذا اشتغلت بصورة صحيحة. هسه عرفت الربط مالتي. باوع، عندك البارد مباشرة مع الأسود، والحار يربط ويا الأصفر سوية بحلقة واحدة، والبرتقالي واحد. من راح تفحص تتأكد للحار، عرفنا الجوزي تعطي تغذية جوزي حار، ما يصير تعطي بالأسود تضرب البنكة. وعندك شغلة ثانية لازم تتأكد من عندها، إذا افترت البنكة بالعكس ايش تربط لي؟ تشلع اللي جاي من الكهرباء الحار تربطه ويا البرتقالي. هسه ان شاء الله ربطنا صح، نفحص لكم ونرجع. طبعا هسه رجعنا لكم، هذا الربط مالتنا، واحنا اعطينا طاقة كهربائية، عفوا، هسه اعطينا طاقة كهربائية، ربط اللي قلنا لكم عليه نفس الطريقة. هذا الحار اللي قلنا لكم عليه، هذا الحار طاب بال condenser، والبارد قلنا لكم طالع قبل الهاي. اذا كان هسه احنا رابطينه ويا الاصفر مشترك، شوفوا اذا ما افترت بالعكس البنكة تربطه ويا البرتقالي، بس ان شاء الله تشتغل. هسه راح نفحص لكم، شوفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغلت بصورة صحيحة. اذا نقول هسه نحول شو اسمه، نحول الاصفر، العفو، هذا الداخل الحار من الاصفر نحوله على البرتقالي، تفتر فرة عكس المروحة. نرجى الاشتراك في قناتي والدعم، واي استفسار اتصال على رقمي، واي شغلة تريدون اشرح لكم عليها بس بالتعليقات او على التواصل اطلبوا مني وان شاء الله اشرح لكم عليها. تحياتي، محمد الكهربائي.